We will load the weapons into the ship and you will get the rest of your money in Istanbul. Okay? Okay. Deal. أكرم بيك؟ بعرفك كارولين خانم. مرحبا، فرصة سعيدة. Thank you. كأني بعرفك من قبل ولا أنا غلطان؟ مو أنت زوجة، قصدي زوجك كان بيشتغل بالسفن؟ قبطان مو هيك؟ صح، علي أكارسو. علي أكارسو. القبطان علي بيكون زوج كارولين، وحضرته مستلم السفن اللي عنا. فهمت، تذكرته. اي اي. كارولين خانم مسؤولة عن حساباتي، من شان هيك جبتها لهون. بس من شان شوية أسباب المفروض علي بيك ما لازم يعرف إنه هون. يعني مثل ما بتعرف مرات الشغل بيتطلب إنه ما حدا يعرف، لهيك مو ضروري تقلي السبب كنان بيك. أكيد أنت شايف من مصلحة الشغل علي بيك ما يعرف بهالشي، بلا ما نفوت بالتفاصيل. أنا بعرف إنه أنت أبوه لغسان، مو هيك؟ صح، عندي ولد اسمه غسان. حتى وضعه صار بزعل كتير. لا، مرته نيفين كتير بيزعلوا لغسان. أصلاً هديك البنت ما كانت مناسبة لابني، وأنا من الأول ماني موافق على زواجه. نيفين ما بيحب غسان بنوب، بيحب واحد تاني. شو قصدك يعني؟ في يوم غسان دق علينا الباب وحكى مع علي بموضوع، ووقتها اجت جميلة وغسان عصب وصرخ على علي وحكى عن حدا اسمه أحمد. وقتها غسان كان كتير معصب، قال نيفين ببيته لأحمد وبده عنوان البيت، وصار يعيط ويقول وين بيت أحمد؟ وبعدين حكوا شوي وراحوا كلهم سوا. ما عرفت شو صار. أنا اللي بعرفه نيفين ما بيستاهلوا لغسان. هيك لكان ابني يوصل لهالمواصيل مع هيك وحدة؟ معك حق. بس رح يكون حسابهم عسير معي. أنا بعرف كيف خليهم يندموا على اللي عملوه بابني هدول الكلاب. عفواً. طيب أنا بعتذر عن إذنكم. عرفتي كيف تأثري على أكرم بيك وتعبي راسه عليهم. عن جد أنا معجب بذكائك كتير. شكراً كتير. لقيت شمبانيا بغرفتي، يمكن حدا ناسيها. تحبي نشربها سوا؟ ايه طبعا، ليش لا؟ بصحة هالجمال. بصحتك أنت. حلاوتك ما بتنوصف كارولين، أنا متأكد إنك بتعجبي أي زلمة على الأرض. وإذا بدك الحقيقة عرفتي تدوخيني كمان. أنت كمان كتير جنتلمان ومتفهم وبيأثر بكل النسوان. هو أنت متأثرة فيني؟ أنا كمان منن. شوفي، أنا متزوج وأنت كمان متزوج. ما بظن إنه هالشي ممكن يكون مشكلة. أنا عملت هذا غلط من قبل كمان. أنا لما تعرفت على علي وقتها كان متزوج، وبعدين ما كنت مرتاحة بهالشي، حتى كنت مو مبسوط. يعني أنا ما بقى بدي أخسر شي بنوب. لشو بدك توصلي كارولين؟ ما بدي ضل بشركة صغيرة ولا ضل محاسبة صغيرة بشركتك أنت. أنا بده يكون بال holding، بالقمة وفوق كل شي. بتعرفي إنه بينخاف منك كتير وبتنعشقي بنفس الوقت من كتر جمالك وذكائك. معناها أنت فهم علي. فهمت. معقول ما أفهم؟ طيب شو رأيك أنت هلأ؟ منشوف. منشوف؟ يعني ممكن ويمكن مو ممكن. الشغلة بإيدك. إذا عاملتيني منيح ليش ما وافق؟ راسي عم يوجعني الليلة.